احكي لنا بالحب، حبيبتك اللي عايفتك واللي الليل ما تنام على مودها وتنزل لها قصائد واغاني. لا، شو السالفه؟ راحت. احكي لي. شو اسوي علاوي؟ سولف لي تفاصيل، خلي الناس تعرف. علاوي، يعني صدق، يعني غير اول مره اشوف روحي مكسور. كسرتك؟ اي والله، اي العباس، إي. الله يوفقها، تحكي صدق انت. راحت الزوجه. لا، هي فد انسانه يا اخي، بالقران روعه. بعد ليش سبب المشاكل اللي بينهم؟ المشاكل طرف ثالث علاوي. روعه ومؤدبه وكلش احبها، خسرتها. اي لا، ما مشتاق. اي لا، ظليت مبين مشتاقين. وجه لها كلمه على كاميرتك، وجه لها كلمه. انا بخير والله، بس ما طول بعد. زين، سالتك انت مشتاق لها؟ اي لا. اي يا اخي، اي يا اخي، اي مشتاق. اذا دزت لك message؟ علاوي، تحكي صدق انت؟ تتواصل وياها؟ عزة نفس ما اجاوب لو الدنيا تنقلب. بعد شلون مشتاق؟ شنو على المزاج؟ هي تروح سنه ترجع لنا وبتقول لي الو. شنو علاوي، وين قاعدين احنا؟ خلينا نسمع ايش كاتبها. كتبت لها: بس حسافة تطيح دمعة الشخص ما يسوى إلا تقلب عشرته وكلها مو حلوة، حسافة تضيع سنينك بحب إنسان لا خلى له قيمة ولا عرف يوم. الله. إيه، ما خلى له خط رجعة، استعد وانسخ. زين. مو؟ أكيد. وكبر قلبك وقول الفراق شو ويا ما يفهمك ما تعيش بخير، ما يضحك وياك الطايح ببل. الله. انسى. راحت بعد. بعد غير انسى ولملم جروحك وخذها وياك، مرات الجروح تعيشك بنشوة.